لا أريد شيئا من هذه الدنيا غير سلامة القلب ورضا الله عني، وأن أكون في المكان الذي أحبه مع أشخاص أحبهم. أريد السلام. اللهم إني أسألك السماح والذكر الطيب وسلامة الصدر بعيدا عن الدنيا وما فيها، وأسألك أن ترضى عني وترضيني وترضي قلبي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيت محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. صباح الخير حبايب، صباح النور، صباح العافية إن شاء الله عليكم، صباح التفاؤل، صباح رزق الحلال. حبايب قلبي اليوم جديد وروتين جديد إن شاء الله مثل ما عودتكم. ادعوا لي إن شاء الله أبقى وياكم مستمرة إن شاء الله، وشجعوني بالتعليقات، وصلوا على محمد وعلى آل بيت محمد. قبل ما نبدأ فيديونا ناهز حبايب، طبعا اليوم تنظيف الثلاجة مثل ما وعدتكم. يعني تنظيف الثلاجة الأسبوعي، أو يعني مثل ما نقول يعني قبل المسواق شلون ننظفها، شلون نسويها. طبعا هذا التنظيف الثلاجة نظفتها، شوف شلون كان شكلها، بما انه بداية مدارس كان بقتها يعني من صورت لكم الفيديو، وكركبة عندي هواي ورقضة كلش هواي، فصارت شوية هملت الثلاجة. بس هسه نظفتها قبل المسواق إن شاء الله. راح أفرز وياكم شوية تفريزات همين من الأشياء الزايدة ومن الأشياء الجديدة اللي جبناها بالمسواق، وراح أشوفكم شلون نظمت الثلاجة وشلون رتبتها وشلون شالت كل أغراضي وكل المسواق. هسه تقولون بنات شنو اللي خلطة اللي غسلتي بيها نظفتي بيها الثلاجة؟ طبعا ما طلعت أغراض الثلاجة لأن قلت لكم نظيفة من الدواخل، بس مجرد تلميع. بنات زاهي وشوية كلور وماي مغلي وبالبخاخ، ورشيتها ومسحتها، صارت الثلاجة شوفوها شلون تلمع لمع، وخليت بيها المسواق. إن شاء الله تستفادون يعني من الفيديو، تشجعون أكثركم هسه بنات يعني ملتهين ويا التدريس ويا الأطفال. هوستنا قايمة صحيح، وهنا طبعا جاي انزل لكم هذه الفيديوهات حتى تتحفزون، لان فيديوهاتي كلها فيديوهات تحفيزية لكم حتى تشجعون وتقومون وياي، لان قلت لكم يعني الكسل يغرفون من وراء المدارس حتى نتحفز ونقوم نشتغل. بنات طبعا هذا الشغل من اريد اشتغله، هاي التفريزات اثناء ما هم بالمدرسة، يعني ما اقدر اشتغل شيء وهم موجودين بالبيت. هسه حبايب قلبي طبعا عندي هذا طرش مخمرته قبل 3 أيام ماي وملح، وراح همين اخليه بهذا الخلطة اللي عندي، وراح همين اخلي فوقه بعد خل، واخليه بالثلاجة مثل ما شفتوا. الثلاجة نظفتها وراح اصفي بيها المسواق. شكلها شفتوه شلون صار يلمع. حبايب طبعا هنا مثل ما تشوفون مشغلة يميه من القرآن الكريم، الرقية الشرعية مشغلتها الميثم التمار، لان احس نفسي شوية تعبانة. فدائما احب هذا الرقية الشرعية استخدمها دائما، احس براحة نفسية وجسدية يعني اذا سمعت هذه الرقية الشرعية. حبايب شوفوا طبعا هذا الطرش صار عندي، بس طرح خمرته طريقته كلش سهلة مثل ما عودتكم يعني بالفيديوهات السابقة او يعني القديمة. اشتري الصلصة مشترى انا واسوي بيها الطرشي، يعني اريح لي بال. عندي بطيخة يعني ماي عماصر مال اكل، ومو وقت عصير يعني الدنيا ظهر، فقلت خلي اسويها افرشها واضمها بالثلاجة. تفيدنا الايام رمضان، تفيدنا ايام بداية الصيف ماكو بطيخ، تقدرون تستخدمونها. همين فرزتها ونستفيد من عندها هواي هواي. هنا طبعا جانا همين العرنوس، هذا حبيت اسوي همين للعائلة، فقلت اسوي وياكم حتى نشجع بنات. هيك اكلات مفيدة خصوصا بايام الشتاء، كلش مفيدة لاطفالنا هذه الاكلات. وجانا همين البصل الاخضر، هذا البصل الاخضر ايش راح نسوي من عنده؟ راح نقطع الاخضر. طبعا بنات هذا الاوراق مالته يعني الخضرة، اذا خليناها بالثلاجة ما يطول عمرها، يعني يومين وراح تخرب وتذبيها وما راح نستفاد من عندها شيء. فشلت هذا الابيض وضميته، يفيدنا للاكل، يفيدنا للطبخ هم يعني يفيد. وناس حبايب قلبي هذا البصل طبعا افترمت لهانة وقرنابيط وطماطة، وهذا البصل الأخضر صار كميتين، كمية ضميتها فرزتها بالأكياس هذه الأمهات السحاب. وهاي الكميات خليتهم بالثلاجة جوا، راح أخليهم بالمجر
وكبابنا جهز. طبعا راح اخلي وياه من شوية لحم شوية ليه، وهذا الكرفس يعني نسميه او الكرفس ترامته همين، وراح اخليه وياه وراح يصير كباب اتمناه قدامكم. طبعا اليوم ما بيه طبخ، الفيديو كله تفريزات تقريبا، تعزيل المسواق، تنظيف الثلاجة. حبايب اتمنى الفيديو يعجبكم. اذا عجبكم ووصلت لهنا صلوا على محمد وعلى آل بيت محمد، وكتبوا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لتسهيل أمر وقضاء حاجة تصلون على محمد وعلى آل بيت محمد. راح أخليكم تعليق مثبت إن شاء الله، من خلاله هذا التعليق تقدرون تصلون على محمد وآل بيت محمد. وإذا تردون تعلقون تعليق خاص بي للقناة تعلقونه بالتعليقات. هنا هسه حبايب طبعا هذا الكباب، أنا طريقة الكباب أسوي حتى لو أسوي من الظهر يعني قبل الوجبة، أخلي عليه البهارات بس ما أخلي عليه الملح حتى ما يكسر ماي عندي ويخرب، وأخلي عليه الشحم واللحم وهاي كل شغلاتي أخليها عليه. البهارات خليها عليه بنات بهارات السمك، هسه تقولون عباس بهارات السمك، يجربوها على الكباب تطلع كلش طيبة. بهارات السمك خلوها عليه على الكباب تطلع كلش طيبة. وخليت عليه هو بهارات السمك بها حرورة هي اللي عندي، خليت عليه كركم بهارات سمك وخلطت الخلطة وغطيتها وخليتها بالثلاجة إلى أن للمغرب. خليت عليها طحين تمن وطحين عادي وملح وعجنتها وخميرة واختمرت. هسه حبايب قلبي طبعا هاي ثلاجتي رتبتها مثل ما تشوفون. طبعا هذا المجر السفلي كلش هذا بارد بنات، مو بارد يعني، مخليه بيه الأجبان والحلاوات والمربيات هاي الصغيرونة مخليتهن. حبايب قلبي نظفت طبعا السلة مالت البصل والبوتيتة همين، ومثل ما تشوفون صارت نظيفة وتلمع لمع. راح اخلي بيها البوتيتة حبايب قلبي. طبعا حبايب قلبي هذا المسواق ما يقارب مال تقريبا 8 ايام، يعني اكثر من اسبوع، 8 ايام 9 ايام. يلا النوب نتسوق، لانه شنو سوقنا كله 3 كيلوات، بما انه الجو برد يعني مو مثل الصيف. طبعا جاي نضب بالمطبخ ما عليكم بالمكنسة والشفاطة الماسحة يعني. فهنا هسه حبايب طبعا راح اشوفكم المشتريات. مشتريات هذه طبعا مشترياتنا الشهرية او حسب الحاجة، يعني اكو بيها شهرية مثل هذا الشاور الغسول مالت الجسم يستخدم يعني مرات كل شهر حسب يعني انتو عادتكم ايش قد تستخدمونه. إذا تتذكرون قبل شهرين اشتريت ذاك بالفواكه، هالمرة جبته لا مو بالفواكه، جبته بس بالتفاح يعني أو بالعرموط أو بالعنجاص إجاص يعني، هذا هو. فكلش حلو بنات هذا الغسول، صحيح هو شوية غالي بس كلش حلو يعني، كلش حلو يعني تحسين بيه طبيعي وما يأذي البشرة. حبايب قلبي طبعا الشامبو كنت استخدم اللاف بوي، هسه ما لقيت اللاف بوي، جبت الفازلين. فقلت خلي اجربه يعني، انا وانا مجربته يعني قبل فترة يعني قبل سنة او سنتين، همين حلو يعني، هم يعتبر شلون الطبي. بنات هذه العلبة عائلية كلش تفيد همين. بس بالنسبة للأسعار بنات ما أعرف الأسعار لأنه قائمة كاملة، فما عرفت الأسعار. بالنسبة لهذه المعطرات، هذا طبعا بالمسك معطر للجسم كلش حلو، نكهاته بالرمان وباللافندر، وبعد ما أدري بيش يعني كلش بيه نكهات حلوة. طبعا جبت من عنده هذا كلش حلو، هذا بالرمان يمكن، لا مو بالرمان، باللافندر يمكن، وردي لون يعني المادة مالته كلش حلو ومعطر نازك يعني بدون عطر فواح، بس عطره نازك كلش حلو. مسك اسمه كلش حلو. هذه العلبة مالته كلش حلوة وعجبتني وحبيت يعني أجربها وطلع كلش حلو. اسمه المسك تقريبا هو شلون يعني مسك الطهارة هيش يقولوا له، بس هذا يصير للجسم كله يعني. همين نوعيته هم كلش عجبتني حبايب، وشغلات كلش حلوة يعني، وهمين مناسبة يعني سعرها 5000 يمكن هذه سعرها حلوة، وعطرها همين كلش حلوة، والعلبة همين هواية يعني كبيرة شوية. فحبيت أشارك وياكم هذه المشتريات. إذا عجبتكم هذه المشتريات ويعني
حبيتوا يعني تجربون من عندها، ذكروا راح اخلي لكم الصور على المنتدى، وتقدرون تاخذون سكرين يعني للصورة هسه وانا جاي اشتغل بيها، وتستفيدون من عندها بنات. هذا الواقي الشمس همين كلش زين، كلش حلو للجميع انواع البشرة، هذا يعني مختلطة ودهنية وحساسة يصير هذا الواقي الشمس. بنات يعني الفيديو للفائدة، يعني انزل هاي الشغلات لانه انا مستفيدة من عندها. طبعا بنات هواي مستخدماتها هذا، ومو اقولكم يعني مثلا انا وبنت عمي واختي مستخدمين هذا. شوفوا هذا اللي يجي وياه همين كتالوج يعني شلون استخدامه، كم ساعة يبقى، شنو شغلاته، كلش حلو. اتمنى المشتريات تعجبكم حبايب قلبي وتستفادون من عندها. طبعا بطأت لكم مقطع المشتريات حتى تقدرون تاخذون سكرين للصورة، لانه هواي بنات ما يعرفون شلون يشترن، ومرات يشترن الحاجة وتطلع مو زينة وتروح فلوسن حرامات. ناس حبايب طبعا هذا المعجون الاسنان طبي، وهو يعني من شركة فوريفر، يبيعون هذه الشركات، بس انا لقيته عند الكوزمتيك يعني هم موفرينه، فجبته. يقولون زين يعني زين للثة، لانه لثتي شوية هاليام كلش تعبانة، زين للثة وزين للاسنان، فحبيت اجيبه واستخدمه، بس بعدني ما استخدمته، ان شاء الله من استخدمه اذا حابين تسألون عليه اقولكم يعني. وهذا بنات واقي العفو مو واقي الشمس، ماسك او القناع الاسود بالفحم، هذا روعة، جربته يجنن يعني، يسوي البشرة عبارك مخليت لها تنت، كلش حلو. هو بالفحم وكلش قوامه ثقيل يعني من الشيلينه من البشرة. ناس حبايب قلبي طبعا هاي المعطرات يعني مزيل التعرق، هاي طبعا تعرفون جتنا يعني ايامنا مدارس والكل تحتاج هذه الاشياء. طبعا هذه الاشياء بالنسبة لي انا ما استخدمها بالبيت، بس من يعني اذا عندي طلعة اذا عندي مناسبة ضروري تتخلى هذه الاشياء. فجبت من ذني جبت 3 نوعيات. هم طبعا بنات هذا الفيديو المشتريات قديم المقطع مالته يعني من بداية المدارس تقريبا، بس حبيت اشاركه وياكم حتى تستفادون. طبعا هذا كلش حلو، هذا جبته للولد من فازلين بالعود، جبته قوي يعني يعني شلون الرجالي. ان شاء الله بنات مشتريات اليوم تعجبكم وتستفادون من عندها. وهذه الاشياء اللي جبتها بس ما اعرف اسعارها، لانه ذني المعطرات الصغيرونات اتذكر عليهن 5000 القطعة، وهذه الفازلين 6000 سعرها. مشتريات اليوم طبعا تشوفوهن هذني كلها مفيدة وكلها استهلاكية، وذني كل الزينات بنات المعطرات مالت مزيل التعرق اللي الصابونة، ذني نوعيتهم كلش حلوة بالصودة، يعني احنا نقولها بالصودة بس هي بكربونات الصودة يقولولها. لهنا هسه حبايب قلبي فيديونا شارف على الانتهاء. اتمنى فيديو اليوم كان يعني خفيف عليكم واستفادتوا شيء قليل. كتبوا لي بالتعليقات شنو اللي عجبكم بالفيديو، لان تعليقاتكم ورأيكم كل شيء يهمني. لهنا هسه حبايب قلبي خليت لكم الصور هاي السكرينات حتى تاخذوها وتستفادون من عندها اذا حابين. ولهنا اقولكم اترككم في حفظ الرحمن، وانتظرونا ان شاء الله بفيديوهات جديدة، واكرر برأيكم كل شيء يهمني. ومع السلامة حبايب قلبي.